السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم معايا اليوم على قناة شوفوها، فيديو جديد. اليوم انا في واحد l'appartement اللي هي للكراء، مدينة تماره، حي الوفاق. هنا في الدخلة عندنا كما شفتوا واحد البلاكار. كنجيو هنا عندنا صالون، ما شاء الله الشقة مشمشه مزيان. هذا الصالون، هاد l'appartement كتكون من جوج ديال الغرف. هنا الغرفة الاولى فيها بلاكار كما شفتوا معايا، وشفتوا عندها deux façades، يعني مهويه مزيان. هذه الغرفة الاولى فيها بلاكار. كنجيو هنا الغرفة الثانية حتى هي فيها بلاكار. الشقة مازال جديدة، نذكركم هاد الشقة للكراء. هذه الغرفة الثانية فيها بلاكار، فانا كنحاول انني نصور لكم مزيان. بزاف الناس كيسولوني تيقولوا لي ما كتحطيش بزاف les vidéos. صراحة الوقت هو اللي ما كاينش، باش انني بحكم الخدمة ديالي دائما الوقت هي كنحاول انني ناخذ شي وقيت باش نبقى نديبلاصا ونصور لكم. داكشي علاش الوقت ما تيبقاليش، فانا كندير le maximum باش انني نصور لكم اكثر. كما شفتوا معايا هذه هي الشقة. هذا الحمام، هذا الحمام، وهذه الطواليت اللي هي séparée. كما شفتوا طواليت اعزكم الله séparée على الحمام. وهنا عندنا la cuisine كما شفتوا اللي هي مجهزة، عندكم الفران، عندكم ال plaque، عندكم la hotte كما شفتوا مجهزة. وتبارك الله الشقة مشمشه ومهويه، مازال جديدة ومصلوحه مزيان ونقيه. كما شفتوا هذا عندنا هنا صالون، وعندنا جوج ديال الغرف بجوج بيهم فيهم les placards كما شفتوا. والشقه عندها deux faces، فهي مشمشه مزيان. وهذا الحمام، الطواليط اعزكم الله. هذه la cuisine اللي هي كما شفتوا معايا مجهزة. هاد الشقة نذكركم للكراء، كتواجد بحي الوفاق في عمارة R+4. فيها بالنسبة لكراج السيارة كاين، وكاين حتى المصعد، وكاينه في الطابق الثالث. والثمن ديالها اللي هو 4300 prix fixe. فاللي مهتم انه يكري appartement في الوفاق اللي هو معروف حي tranquille و calme، فيتصل بينا على الرقم اللي تيكون محطوط في صندوق الوصف، ومرحبا بالجميع. فكما شفتوا هذه هي الشقة، فانا حاولت نصورها لكم مزيان. كنبغي نشكر المتتبعين ديالي والناس اللي كيتعاملوا معايا والناس اللي كيبغوا انني نخدم معاهم، شكرا لهم. وبالنسبة للناس اللي اول مرة التحقوا بالقناة، فنتمنى يعجبهم المحتوى ويشتركوا في القناة باش يشجعوني دائما انني نصور لكم اكثر ونعطي في القناة اكثر. خليكم الى فيديو مقبل بحول الله، والسلام عليكم.